الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على خير خلقك سيدنا محمد، وبعد. فقد انتهينا في اللقاء السابق إلى أن الله سبحانه بعد أن قسم المستقبلين لدعوة الإسلام على لسان سيدنا محمد إلى أقسام ثلاثة: قسم يؤمن، وقسم يكفر، وقسم ينافق. فهو مؤمن اللسان كافر القلب. وقلنا إن المؤمن حافظ على انسجام ملكات نفسه، فلم تتنازع ملكاته لا في الدنيا ولا في الآخرة، فليس له لسان يقول وقلب ينكر. والكافر وإن انسجم مع نفسه في ظاهر الأمر بأن جعل ما في قلبه على لسانه، فإنه لم ينسجم مع ملكات نفسه في دار البقاء، وإن حرسها من التمزق في دار الفناء. إذن فهو منسجم القلب واللسان معه، ولكن ذلك الانسجام لن يدوم له طويلا، لأن عمره في الحياة قليل، ومهما طال به الزمن فسيلقى ربه الذي كفر به، وحينئذ يجده كان مخدوعا في انسجام ملكات نفسه، كان مخدوعا بأن قلبه قد انسجم مع لسانه، فإذا به يجد كل أبعاضه في الآخرة تنتقض عليه انتقاضا يفضحه، فتشهد عليه جلوده ويشهد عليه لسانه. وقالوا لجلودهم: لم شهدتم علينا؟ قالوا: أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. فأول تمزق له في وحدات ملكاته أن جلوده انتقضت عليه، والجلود هي نهاية الظرف المحيط بالملكات، ويسبق ذلك أن تشهد عليهم ألسنتهم، وأن تشهد عليهم أيديهم، وأن تشهد عليهم أرجلهم بما كانوا يعملون. فأي شيء بقي لهم من ملكات نفوسهم لم يتناقض معه. إذن فقد حافظوا على انسجام ملكتين القلب واللسان، ولكن الله فضحهم بتمزق ملكات نفوسهم، وشهد الكل انتقاض هذه الملكات على بعضها. الجلود تشهد، والألسنة تشهد، والأيدي تشهد، كل ذلك يؤكد أن كل أبعاض نفسه قد انتقضت عليه، لأنها بين يدي من سلب له القدرة عليه في الدنيا. لأن الله حينما خلق الإنسان بهذه الأبعاض وخلقه بهذه الأجهزة جعل له إرادة وسيطرة على الأجهزة، فهي تخضع لإرادته وإن كان عاصيا لربه. رجله يحب أن يمشي إلى المسجد فتمشي، وإلى الخمارة فتمشي، ويده يربت بها على كتف يتيم ويضرب بها إنسانا ظلما، فهي منقادة له في هذه وفي تلك بحكم التسخير له، لأن الله سخر له ما في الكون ليخدمه، وسخر أبعاضه لتكون في خدمة إرادته، فيغتر بذلك. ولذلك ضربنا مثلا بأن قوة من الجيش تذهب وفيها قائدها، الجنود بحكم قانونهم العسكري يطيعون أمر القائد، لا يختلفون عليه أبدا وإن أمرهم خطأ، لكن حينما يعودون مع قائدهم إلى السلطة العليا
يقولون أرغمنا وكنا كارهين. كذلك يكون موقف أبعاض الكافر أمام الله، لأنهم قد حماهم الله من إرادة الكافر عليهم، ولم تبق الإرادة إلا لله. والمنافق تمزق مع نفسه في الدنيا وسيتمزق مع نفسه في الآخرة. هؤلاء هم الأصناف الثلاثة. بعد أن شرح الله قضية الاستقبال للدعوة بهذه الصور، وجه الحق دعوته إلى الناس جميعا بأن يؤمنوا بالله إيمانا يردون به الجميل لإنعامه عليهم، إيجادا من عدم وإمدادا من عدم وقيومية تحفظ. ثم جاء بالأدلة التي تثبت له أحقيته بذلك الإيمان بأشياء لا يدعي واحد أن واحدة منها له. والإنسان إذا استقرأ الكافرين لم يجد كفارا على مقدار ما فيهم من لدد الكفر وعناد النكران، لم يجد أبدا واحدا منهم يدعي أنه خلق نفسه، ولم يوجد واحد يدعي أنه خلق السماء، ولم يوجد واحد يدعي أنه خلق الأرض، ولم يوجد واحد يدعي أنه أجرى الأنهار وأنزل الماء. أمور لم يدعها أحد أبدا، طرحها الله لقضية العقل ليستقبلها، فإن كان قد ادعاها أحد فليكن جدل بيننا وبينه، ولكن لم يدعها أحد. والدعوة إذا قالها مدعيها ولم يقم له من يناقضه فهي له إلى أن يوجد المناقض. فإلى أن يوجد مناقض يقول لا، أنا الذي خلقت السماء، أنا الذي خلقتكم، أنا الذي خلقت الأرض، أنا الذي أنزلت الماء من السماء، أنا الذي أخرجت الثمرات من الأرض، إلى أن يوجد ذلك المعارض يكون الأمر لمن قاله أولا. إذن فطرح الله دعاوى لم يدعها أحد. وقلنا في ضرب المثل لهذه المسألة أننا هنا مجتمعون، وهب أن حافظة نقود وجدت بالمسجد فقام واحد من بيننا وقال هي لي، ولم يدعها أحد معه، فلمن تكون الحافظة؟ تكون له. إذن فالله طرح دعاوى ولم يقم واحد لينقض هذه الدعاوى، إذن فهي له إلى أن يثبت المناقض. الحق سبحانه وتعالى حينما تكلم في قضية الإيمان به والعبادة له لأنه خلق وفعل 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 أمورا لم يدعها أحد، يريد أن ينبهنا إلى أنكم أيها الناس لن تتلقوا عني مباشرة، بل لا بد من واسطة في التلقي عني. لماذا؟ لأن القدرة الحادثة لا جلد لها على التلقي المباشر من القدرة الواجبة، فكان ولا بد أن يوجد بين الناس الذين يأمرهم الله بأن يعبدوه وبين المعبود وهو الله لا بد أن توجد وسائط. هذه الوسائط تهيئ طريقة الحمل من القوي إلى الضعيف. لذلك تلقى عن الله مباشرة ملك، وملك مقرب هو جبريل. إذن فليس لمطلق ملك أن يتلقى عن الله، وجاء جبريل لا ليعطي أي فرد ولكن لمصطفى من البشر يتلقى عنه. أعد هذا الإعداد، وضربت مثلا بسيطا في بعض الحلقات أننا كبشر نستقبل صناعتنا بهذه الأشياء التي تقرب الأقوى من القوي والقوي من الضعيف. فقلت هب أنك تريد ضوءا خافتا تجعله دائم الاشتعال في البيت حتى إذا ما استيقظت
لم تتعثر في متاع بيتك، يهديك هداية هينة إلى أن تذهب إلى إضاءة النور الكافي الذي نسميه إحنا السهاري. السهاري هذا نور خافت لا يقوى على تحمل الطاقة من التيار القوي. فماذا نصنع؟ الذين صنعوا ذلك إذا وضعنا هذا السهاري بالضعف الذي نريده، لأن الضعف حين يكون مقصودا يكون قوة في بابه، حين يكون الضعف مقصود يصبح قوة في بابه. فماذا صنع؟ قالوا لا بد أن نصنع آلة تستقبل من القوي ثم تعطي الضعيف، اللي بنسميها ترانزستور. اسمها ايه؟ ترانسفورمر. إذا فإذا كان البشر يصنعون ذلك في توازن بين قوة عليا تعطي وقوة ضعيفة تستقبل، إذا فالله عاملنا بنفس ما نعامل به أنفسنا. لم يشأ الله أن يخاطب الناس جميعا هكذا، أن مش ممكن أبدا، ما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا، لأن الطاقة. وقد ضرب الله لنا مثلا في ذلك حينما طلب سيدنا موسى أن يرى ربه، قال له لن تراني، لا تقدر بتكوينك على رؤيتي، وأراد أن يدلل له انظر إلى الجبل والجبل أقوى منك بلا شك، فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل ماذا كان؟ جعله دكا وخر موسى صعقا. فإذا كان موسى قد خر صعقا من رؤية المتجلى عليه، فكيف لو رأى المتجلي؟ كنش. إذن فالمقامات لا بد أن توجد، ولذلك يقول الله يصطفي. هذه الوسائل، الله يصطفي من الملائكة رسلا، وبعدين يصطفي من الناس رسل يتلقوا من مين؟ من الملائكة، وبعدين يدوكم انتم. طيب ومن الذي يدريني أن هذا هو المبلغ عن الله؟ بقى إذن قضية العبادة لله والإيمان العقل بها بالأدلة، بقي قضية المبلغ عن الله وهو الرسول، يبقى لازم يعمل المنازل دي. قلنا إن الرسول ده يكون معدا إعدادا يهيئ له حسن الاستقبال من الملك، ومع ذلك رغم هذا الإعداد حينما باشر الملك معه سلطته حدث لبشريته ما حدث. ألم يقل زملوني؟ ألم يقل دسروني؟ ألم ترجف بوادره؟ ألم يقل فضمني ضمة حتى بلغ مني الجهد؟ متاعب، وإن جبينه لا يتفصد عرقه. ايه المساء؟ مع ذلك الإعداد أيضا فإن اتصال الملك به جعله في تعب إلى أن ألفه. إزاي؟ قال لك لأن الإنسان إذا صادفته مشقة تؤلمه المشقة حين وقعها، وحين يهدأ من المشقة ينظر إلى النتيجة التي وصلت إليه من المشقة. فقد وجد رسول الله بعد المشقة حلاوة وحي، فلما هدأ اشتاق هو للوحي. اشتياقه هو للوحي يجعل فيه طاقة الجلد على انتظاره وعلى ترقبه، وإذا ما ترقبه وانتظره نوع من التخدير للوعي الحسي، لا يشعر بعد ذلك بما شعر به أولا. ولذلك جاء الوحي بعد ذلك إيه؟ هينا لينا. ليه؟ لأن إلفه صلى الله عليه وسلم صحيح تعب أولا، ولكنه بعد أن تعب وجد وذاق حلاوة الوحي فاستشرف. أدي علة كون الوحي فتر عن رسول الله. فتر لماذا؟ ليهدأ رسول الله من المتاعب التي صادفته وتبقى له الحلاوة التي تلقاها فيشتاق هو للوحي. حين يشتاق هو للوحي توجد فيه طاقة مستقبلة، طاقة مستقبلة باستصحاب الحلاوة الآتية. وما دام الطاقة تستقبل باستصحاب الحلاوة يقوم يهون الايه؟ يهون الأمر. أنا قلت أن الذي يعصي ربه لا شك أنه حين المعصية لم يقرن شهوته بالعقاب على المعصية،
والذي يهمل الطاعة ويتكاسل عنها لم يقرن كسله عن الطاعة بالثواب عن المعصية. فالذي يمتنع عن الطاعة والذي يقبل على المعصية الاثنان جهلوا أو لم يقرنوا الجزاء على الطاعة والعقاب على المعصية. ولو أن واحدا استحضر الجزاء على الطاعة وضخامة الجزاء من الله وبقاء الجزاء من الله وخلود الجزاء من الله ثم قارنها بما يعطيه الكسل لا بما تعطيه الشهوة لما جعل لهذه الشهوة مدخلا لأنه قارنها بالجزاء عليه. وضربت مثل قديم لطلاب الجامعة قلت هبوا أن شابا عنده تشرد جنسي ثم جاءت له فتاة من السويد جميلة جدا ووجد له مكان يجتمع بها فيها. قلنا له ولكن لاحظ أنك بعد أن تأخذ شهوتك سندخلك هذا التنور المحمى. ساعة ما يشوف التنور تنقطع شهوته. إذن فالذي يجرئ الناس على المعصية أنهم لا يقرنون الجزاء والعقاب على المعصية بالمعصية بل يأخذون المعصية فقط. والذي أيضا يتكاسل عن الطاعة يفصل الجزاء على لو أنه قرن الجزاء على الطاعة بالعمل. ولذلك كل المجدين في الحياة والمتكاسلين المجد في الحياة الطالب الذي جد في دروسه وتعب وقام مبكرا وأنصت إلى أساتذته وقضى وقته كله في الاطلاع والمذاكرة إنسان قارن نتيجة هذا العمل بالعمل فقال وسأصبح بعد ذلك إنسانا لي مركز في الحياة ومعي شهادة عليا وإلى. إذن فالذي قرن الجزاء على الجد بالجد يهون عليه أمر الجد. وأما الذي يهمل فهو لم يأتي بالنتيجة أمام العمل.